والله ده بدها بسرعة، انا يلا يلا. صباح الخير. صباح النور على البر. احنا كبرنا. الله يعطيك العافية. هلا خلينا ما بنغيرش، عادي انتوا علوا، انتوا علوا، انتوا علوا. طيب انه ساعات الدكتور يعني. اسمع، لما يجي الدكتور احنا بنحس انه انتوا كلكم خلص انه بتلتزموا الصمت على. يلا خلاص، ايدك ولا ايدك ولا ايدك ولا ايوه ايدك. انت شو اسمك؟ انت شو اسمك؟ انا شو اسمي؟ اذا بدنا نوصل فكرتي كلها الاولانية. ما وصلتش يعني ايه؟ كنت احكي في اخرها، انا قصدي انه لو درسنا شو اسمه بدك تختصروها قصدي. طيب عندي نص ساعة قبل ما نخش في الفيلم الساعتين. يلا لا من اول، من اول يلا. من الاول؟ استاذ طب احنا ما درسناش شيء يعني، كيف بدك تجيب لنا امتحان من اول يوم؟ خلاص ممتاز، عيد المشهد. خلاص يلا قوم عبيد. يلا يلا يلا، خلينا نتفق عشان ما نعاودش نعيد. ليش نتفق؟ بس انتوا.